بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أوتو حكيمي لبيع السيارات المستعملة في المغرب. إلا كنتي أول مرة غادي تشوف القناة ديالنا، ما تنساش دير لينا واحد الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك الجديد إن شاء الله، وما تبخلوش علينا باش تشجعونا ننشرو لكم الجديد إن شاء الله. واللي عنده شي سيارة للبيع يتواصل معايا في الواتساب، نتكلفوا بالنشر ديالها بالمجان. وما تنساوش اللي عنده شي اقتراح يقترحوا علينا في التعاليق. اليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد السيارة فيها مشروع ديال القهوة، فيها مشروع ديال القهوة، C15 مازوت موديل 93، 6 ديال الخيل. اللي بغاها مرحبا. الثمن ديالها كيقول فيها مولاها 37000 درهم، 37000 درهم. كتواجد في مدينة الفقيه بن صالح. النمرة ديال التليفون 06 72 55 21 74، 06 72 55 21 74. اللي بغا يخدم على راسو راه الطوموبيله نقية فيها مشروع ديال القهوة. اللي بغاها يتصل بالرقم 06 72 55 21 74. الثمن ديالها 37000 درهم. وشكرا لكم بزاف.